السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذن ننجز اليوم الفرد الأول من الدورة الثانية في مادة الفرنسية. عندنا هنا واحد التكست، يعني غادي نقراه ونخرجو الأسئلة ديالو. إذن à 10 heures il tonne très fort et tout après tout autour de moi s'aplatissent de larges gouttes de pluie. Il tape sur le sol sec en claquant rare d'abord et se presse bientôt en quelques-unes qui viennent s'écraser sur ma figure. Un éclair part et la foudre craque comme un arbre qui éclate. Toute la montagne s'illumine d'un coup, et un grand vent tiède lancé au ras du sol se lèvent des tourbillons de poussière et de feuilles. J'entends accourir les colonnes de pluie et je rentre en courant au mât où joue هنري باسكو لو جاردان ديال سينيتر. إذا النص كيدور يعني قالك في الساعة 10 صباحا دوى الرعد بصوت عال جدا، وبعد ذلك تساقطت قطرات كبيرة من المطر من حولي لتصل إلى الأرض الجافة وتنقل نادرا في البداية سرعان ما تدفق عليها. قليل منها تحطمت في وجهي. ينفجر البرق ويتصدع مثل شجرة متفجرة. يضيء الجبل كله فجأة وتنطلق رياح دافئة قوية على مستوى الأرض وتثير دوامات من الغبار والأوراق. أسمع أعمدة المطر تتدفق، فعدت إلى بيت المزرعة حيث أغلقت على نفسي. هنري باسكو، حديقة هايسينتر. إذا غندوزو للتمارين، يعني comprehension et vocabulaire. السؤال الأول، يعني قبل ما نهضرو، قبل ما ندوزو للأسئلة، خاصنا نعرفو بأن راه الامتحانات ديال الفرنسية يعني من الخامس أو كاين اللي باديها من الرابع، يعني راه عبارة غتبقى حتى الجامعة، عبارة عن تكست يعني كيكون وأسئلة ديالو، وبعض المرات كتكون يعني إنشاء. هذا هو التكست في الفرنسية. يعني ما يخلعناش حنايا واحد يجي واحد التكست بحال هكا يخلعنا ولا لا، خاصنا نكونوا ديما حنا نديرو في روسنا اننا قادرين يعني ندخلوا لما وراء هاد التكست، يعني نشرحوه ونشوفوا، لان قد ما شرحنا النص قد ما كنخرجوا الاسئله هما الاولين ديالو. النقاط ديال الفرنسيه كتقسم يعني ما بين التكست والكومبريونسيون ديالو، يعني الاسئله ديالو هي اللي كندوزو للغرامير والكونجيغيزو. اذا خاصنا نكونوا عارفين ان هاد التكست ما يخلعناش، ديما نديروها في روسنا ان التكست ما يخلعناش. التكست ماشي شي حاجه، والفرنسيه اصلا ماشي شي حاجه، يعني ما تخلعناش الفرنسيه او الانجليزيه، او يعني راه بحال العربيه. خاصنا غير نعطيو حنا الاهتمام ونديرو في روسنا انها يعني راه ما تخلعناش، نديرو في روسنا ان ماشي شي حاجه، شي جبل ولا شي حاجه، راه عادي، يعني حتى هي فيها قواعد بحال العربيه، فيها يعني عادي. اذا ندوزو يعني الاسئله. Compréhension et vocabulaire. En quelle saison se passe l'événement rapporté dans le texte؟ يعني في أي موسم تقع الأحداث الواردة في النص. إذا ما كاين يعني مني كتكون قرينا في النص أن كاين كطيح الشتاء وكاين البرد وكاين يعني راه فصل الشتاء،
إذا غنديرو أولا لي زيفينمون سو باس تقع، أحداث تقع سو باس ان إيفير شتاء. السؤال الثاني où s'abat la pluie mais in croix devant la bonne réponse. السؤال الثاني où s'abat la pluie mais in croix devant la bonne réponse. عندنا هنا sur une plaine sur une région montagneuse. يعني قال لك السؤال الثاني أين يسقط أو أين سقط المطر، ضع علامة في أمام الأجوبة الصحيحة. إذا عندنا هنا أ واش سقط المطر على سهل أو على منطقة جبلية. إذا ملي كنرجعو للنص عندما ينفجر البرق يضيء الجبل كله. إذا مادام أنه يعني هنا جبد لينا الجبل يعني راه ساكن المطر سقط في الجبل. إذا غنديرو كخوا حدا sur une région montagneuse يعني في منطقة جبلية. ثالثا l'auteur reste-t-il exposé à la pluie? justifie ta réponse. يعني السؤال هنايا ثالثا قال لك هل الكاتب يعني بقي في المطر أو تحت المطر، علل جوابك. إذا هنايا يعني ملي قال لك j'entends accourir les colonnes de la pluie et je rentre en courant au mât où je m'enferme. عند سقوط المطر الكاتب رجع إلى منزله وأغلق عليه. إذا غنديرو هنا non non elle rentre en courant au mât. en s'enfermant. ندوز السؤال الرابع classe ces mots par ordre alphabétique. هنا ملي كيقول لك هنايا رتب هاد الكلمات حسب الترتيب الأبجدي. إذا راه ملي كنقول نرتبو خصنا نكونو عارفين الحروف الأبجدية ديال الفرنسية، وهما اللي كيفرزوا لينا يعني اللي كيفرزوا لينا أين هي الكلمة الأولى أين هي الكلمة الثانية. إذا غادي نجيو هنا يعني كنديرو هنايا ثالثا هنا رابعا غادي نكلاسيو هاد لي مو. عندنا فودغ يعني برق، فولار وشاح، فورمي نملة، فوار عادل، فويي بحث. إذا غنديرو يعني أول كلمة في هادو هي فوار. إذا غنديرو فوار، بوي غنديرو فودغ،
اللي غنديرو فوي فولار فولار اللي فورمي. إذا هذه هي الكلمة الأخيرة. ندوزو الخامسة. Que signifie les abréviations suivantes؟ عندنا هنا NM، وعندنا هنا V، وعندنا هنا ADG، وعندنا هنا NF. في الفرنسية يعني كنديرو اختصارات، يعني بحال هاد NM هي نون ماسكولين، نون ماسكولين. هنا V يعني فيرب، هنا ADG يعني adjectif، هنا NF نون فيمينين. إذا غنديرو خامسا، يعني ان ام، وعندنا في، وعندنا ا دي جي، وعندنا ان اف. اذا قلنا هنا نون ماسكولين، هنا في فيرب، هنا ا دي جي يعني adjectif. هنا ان اف يعني نون فيمينين، هنا نون ماسكولين، هنا نون فيمينين، نون فيمينين. ندوزو للغرامير. جو دون لو تيب دي فراز سويفون، يعني أعطي نوع الجملة التالية. 4 الجمل. À 10 heures, il tourne très fort. As-tu trouvé ton parapluie? Couvre-toi bien avant de sortir. إذا هاد الفراز الأولى à 10 heures il tourne très fort، يعني à 10 heures il tourne très fort، يعني هنايا phrase déclarative، يعني il déclare déclarative. هنا عندنا يعني العلامة باينة phrase interrogative، لأن عندنا point d'interrogation. phrase interrogative. هنا عندنا يعني بين عندنا هنايا يعني البوان امبيراتيف. علاش؟ لان عطا واحد لوردر، يعني عطا امر، قال لي كوفر توا،
يعني غطي راسك قبل ما تخرج. إذن phrase impérative. phrase impérative. هنا يعني شي حاجة كتعجب منها أو شي حاجة يعني عجباتك. إذا phrase exclamative. phrase exclamative. ندوزو للتمرين 2. transforme en phrase sans verbe. يعني هادو كاين يعني التلاميذ اللي قارينها درسوها، كاين اللي مازالو ما درسوهاش. يعني هنايا on félicite les lauréats. يعني هنايا خصنا نديرو جملة ونحيدو الفعل. اذا اش غنديرو؟ يعني الفعل كنردوه اسم. اذا فيليسيت يعني الاسم ديالو هو لا فيليسيتاسيون. لا فيليسيتاسيون دي لوري. لو سولاي سو كوش. اذا عندنا هنايا سو كوش وهنا عندنا فيليسيت، يعني بجوج هادو فيربات كنديرو نجبدو ليهم الاسم. اذا هنايا غنديرو يعني سو كوشي الاسم ديالو هو لو كوشي. خصنا نلاحظو مزيان بان هاد الاسم هنا راه واخا تصيب عنده او ار راه اسم، يعني ستا نون. لو كوشي دي سولاي. ندوزو للكونجيغيزون. trouve le groupe et l'infinitif. يعني عندنا هنا دي فيرب غادي نلقاو ليهم الانفينيتيف ديالهم واش من جروب. اذا عندنا هنايا j'entends le tonnerre. اذا لو فيرب هو entendre. يعني لو فيرب هو هذا. entendre. اذا اش من جروب هذا اللي عنده ار او؟ اذا ار او كتكون عند لي فيرب ديال تخوازيام جروب. تخوازيام جروب عندنا هنا il franchit la barrière. il franchit هذا هو الفيرب. اذا الانفينيتيف ديالو franchir. franchir. اذا عندنا هنا اي ار. من الا بغينا نعرفو يعني الفيرب واش من التخوازيام جروب ولا من الدوزيام جروب كنديوه يعني نو في البريزون. اذا نو فرانشيسون. اذا ملي كنصيبو هذيك سون يعني راه من الدوزيام جروب. نو بورتون دي بيغنو. اذا لو فيرب هو بورتون. اذا الفيرب في الانفينيتيف ديالو هو بورتي.
بورتي او ار. اذا او ار يعني من بروميير جروب. هنا قالك جو تروف لو طون دو شاك فراز، واش من البريزون ولا الباسي ولا الفيتور. اذا هنا عندنا لا بلوي طومبا افيك ابوندونس. لا بلوي طومبا، عندنا هنا الباسي سامبل. اذا غنديرو هنايا طون باسي. دومان يعني ملي كنديرو دومان احنا كنعرفو بان فيتور. هنا هاد دومان يعني كتعطينا المستقبل. Demain, les routes seront difficiles à utiliser. إذن futur. Les policiers règlent la circulation. Règle هنا في présent. إذن غنديرو présent. En présent. غندوزو l'orthographe. Remet la ponctuation enlevée des textes suivants. عندنا à 6 heures. يعني à 6 heures. يعني هنا وقفة. Virgule. Les paysans sont déjà dans le champ. Dans les champs. Les paysans sont déjà dans les champs. هنا غنديرو بوان. علاش غنديرو بوان؟ لأن عندنا هنا ماجيسكيل. هنا انتهت الجملة الأولى. Elle laboure la terre, la virgule, enlève les pierres, point. علاش درنا بوان؟ لأن عندنا هنا ماجيسكيل. Les femmes leur apportent le petit déjeuner. Point. لأن هنا عندنا الماجيسكيل. Quel travail acharné. Quel travail هنايا quel يعني اش من بوان هنايا؟ يعني هنا تعجبية. غنديرو quel travail acharné. هنا غنديرو بوان exclamatif. s'exclame l'une des femmes une autre. lui demande يعني هنا lui demande. هنا عندنا واحد ستيل ديريكت يعني بغات تهضر. يعني كيف يعني كيما كنقولوا يقول فلان وكنديروا كنفتحوا الكييمي باش نديروا داكشي اللي قال. اذا هنا غنديروا نفتحوا واحد الكييمي هنا يعني دو كييمي. A-t-il apporté le pain en grande qualité. اذا اش كاين هنا؟ يعني هو سؤال وكنسدو الكييمي يعني كنديروا بوان انتيروغاسيون وكنسدو الكييمي. لان هذا ستيل كنقولوا ليه ستيل ديريكت يعني هضر مباشره واسال. ثانيا complète par a et a. هنايا كما قلنا هاد a اشني ها هاد a يعني هي l'auxiliaire avoir وهاد a c'est un proposition. اذا خصنا نعرفوا امتى نديرو a وامتى نديرو a accent. اذا هنا سي لو شومان كي مين قدام. هادي امتى كنديرو هادي كتكون قدام يعني قدامها فيرب. هادي كيكون قدامها اسم. اذا هنا سي لو شومان كي مين. هنا اش كاين؟ هنا كاين اسم. اذا اش غنديرو؟ غنديرو ا افيك اكسون.
هنايا pourquoi le chien، عندنا هنا elle يعني عندنا هنا avoir، يعني كاين هنا l'inversion ديال السوجي. pourquoi le chien a-t-il le museau oscillant، يعني باش سألنا هنايا درنا لانفيرسيون. اذا هنا لوكسيليير افوا. اذا هادشي اللي كاين في هاد يعني هاد الفرض الاول. ان شاء الله راه غنديرو فروض قادمه، غنديرو فروض في الفرنسيه، نعاودو فروض في الفرنسيه، نديرو فروض في الرياضيات، غندير معكم فروض في العربيه وفي النشاط العلمي ان شاء الله، يعني في هاد العطله ان شاء الله. اذا الى هنا تنتهي حصتنا، والسلام عليكم.